كبيره، 46 عام، امريكا. في منين انت في المغرب؟ انا من كازا. كازا، واخا. وفايته مزوجه؟ اه، مزوجه مطلقه وما عنديش. عندك الاولاد؟ لا. ما عندكش الاولاد، وما بليه تا بليه، الحمد لله؟ لا، الحمد لله، كان ما عندي حتى شي بليه. كتصلي شوية ولا والو؟ اكيد كنصلي، بالعكس انا كنوقف الرموك وكنصلي. يا سلام يا سلام، ما شاء الله عليك، هنيئا لك والله العظيم. الله يحفظك، بارك الله. وهذا السيد اللي كتقلبي عليه، واش خصو يكون ضروري في ميريكان؟ اه. الا ما كانش ميريكان؟ بصراحة لا، ما déjà جربت المغرب وما صدقش داكشي، علاش بغيت نشوف شي واحد اللي يكون قريب ليا. حقك. ما تنقلب على حتى شي حاجة اخرى، يعني يكون عاود الناس ويكون محترم. يكون عاود الناس ويكون محترم، واخا. معنا كبيره، 46 عام، ساكنة في ميريكان، كتخدم في الرموك كاميو في ميريكان، وفايته مزوجه، ما عندهاش الاولاد، ما عندها حتى بليه، وكتصلي، بغات راجل من 46 ل 55 يكون في ميريكان. شكون اللي كاين هنا في ميريكان وعنده 46 حتى ل 55؟ المهم ما بين هاد العمر، شكون اللي كاين في ميريكان يكتب لي في commentaire مهتم بهاد السيده، عندها 46 عام، ساكنة في ميريكان، بغات شي ولد الناس من 46 ل 55، من 46 عام ل 55 عام. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي يكون في ميريكان؟ يلا نشوفوا التعليقات. حتى مو صاحبي راه غتجبدوا لي المشاكل اصاحبي، تمسخت الوالدين هادو، تتفقوا عليكم السيدة صاحبي. السيدة صاحبي راه كيهضر مع السيدة ديالو، غتجبدوا لي المشاكل نتوما يا صاحبي. ترى كنهضر مع السيده. شكون اللي كاين في ميريكان؟ شكون اللي كاين في ميريكان وعندهم 46 ل 55؟ شكون اللي كاين في ميريكان وعندهم 46 عام ل 55 عام؟ صبر صبر، نعيط لك، صبر، خلاص نعيط لك. بغيتو على المشاكل غنجبدو باباهم. انتوما ما كترتاحوا حتى كديروا لعباد الله المشاكل عاد كترتاح. نعيطوا عليه دابا، نعيط ليه، بغيتو نعيطوا عليه، نعيط ليه دابا. والله تنصوني عليه بالله. كتبوا موي غنصيفط ليه الفيديو، كتبوا موي نصيفط ليه الفيديو، كلشي كتب موي نصيفط ليه الفيديو. يلا انا نصور ليه دابا الفيديو. السلام عليكم. حتى اش غنقول لك، راه داروا لي ضجه هنايا، كلشي كتب موي. ها هو جا، هو جا، هو جا، ها هو جا، طلع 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 طلع، ها هو جا، ها هو جا. الله يتهش. وموي راه لقيتني كنسجل لك فيديو، كلشي كيكتب موي، قال لك هذه هي المرة اللي غتجي معاك. طلع طلع ودير الكاميرا، والله الا هذه اللي غتجي معاك، كلشي كيكتب موي، ما بغاوش يساليو، ما بغاوش. طلع الله يرحم الوالدين، طلع فكنا من هاد الجرة الله يرحم الوالدين. او كلشي موي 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 موي، ترى داروا لي الروينه هنايا. اطلع موي، انا عاود صيفط لك، طلع. طلع الله يرحم الوالدين، قول لنا اعطينا ما يفيد، اعطينا ما يفيد. حتى هو راه عنده 46 عام، ها هو، اللهم لك الحمد. طلع معكم. الو والسلام عليكم اخي. دير كاميرا، دير كاميرا. ولاش؟ ودير نداء اصاحبي، راه استناك. عرفتي انت شو سميتك؟ انا اش دارت لي؟ راه داروا لنا الروينه. موي موي موي، ديرها الكاميرا الله يرحم الوالدين، راه شفتو وحشنا نشوفو. الله. السلام عليكم. الله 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 الله. وهنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الكبير. انت كي داير؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، كي داير انت؟ بخير؟ هاني. لاباس عليك؟ الحمد لله اخويا الفقيه، كي داير انت؟ لاباس عليك؟ والله الحمد لله. شوف هاد الناس والله الا كيحبوك وحبه لله، كيحبوك واحد المحبة خاصه. راني عارف، الله يجازيهم بخير والله. زعما واش عرفتي اش داروا ليا ولا؟ وانت شوف قرا les commentaires، قرا les commentaires شوف. ولا لا، انا بغيت نقول الجمهور، بغيت نقول الجمهور كريم والله اخويا، مع احتراماتي للسيدة اللي معايا، انا راه لقيت واحد السيدة وراني مفاهم انا وياها والله القسم. الله يكمل عليكم بالخير. هاد راه حيت دابا عييت ما نقولها لهم، ما بغاوش يفهموها، قولها لهم الله يرحم والديك. الجمهور كريم هو الاول، وانا اللي بغيت نعرف زعما بغيت نقول ليه شكرا لكم والله. ابغى يزوجوني اخويا، ابغى يزوجوني، واش انا الله نقد على وحده، انا بركة عليا وحده وندير انا اربعة الثالثة نولي هبيل، وتعال قول لي دابا ودخل عليك بالله. مع احتراماتي، مع احترام اختي والله القسم الكبيرة. بالعكس الا كتعرف شي واحد وكاين هنا في امريكا مرحبا، ما عنديش مشكل مع انا في الحكم الخدمة ديالي. والله اختي يكون شي واحد اقسم لك يمينا. لا شوف هذه وصية من عندي حتى انا والله. هاد السيدة راه الله يعمرها دار، الا كان شي ولد الناس معقول، هي بحكم دابا الخدمة ديالها كتصوب كاميرا، طلعت معنا كنتي معنا قبيلة. شحال هادي ياك تقريبا؟ قبيلة فاش كنت كنصوب كاميو ما كنتيش، ما كانش وقيله. لا ما كنتش، ما كنتي وما عرفت، راه بنادم راه كاين وفيه زهايمر انت عزيز. وهذا عاون بلا وترى شلاش هذا الراس راه عامر. اخويا الجمهور والله لا احبكم في الله، كل شيء احبه في الله، اقسم لك من مع احتراماتي السيدة. انا عندي علاقة مع واحد السيدة دابا والله ما كذب عليك، زعما انا مرتاح معاها وهذاك الشيء كنقولها للجمهور الكريم دابا، والله يسهل الله يا ربي لاقينا ما احسن منها. هادشي بغيت نقول. ايوا شوف دابا انا طلعتك باش تقولها لهم، وهما دابا مازال باقي كيكتبوا موي، ما تقول لهم دابا؟ ودعاو بابا يخرجوا عليا، راه يخرجوا عليا وانتم خليوني هانين. ولقيت السيدة تصاوب لي المسمن والمغرير، نتوما اش بغيتو عندي انا؟ يا ناري ومصيبه كاع حلال. وكبيره واش كتسوقي الرموك؟ كتسوقي الرموك؟ مرحبا بك الا جيتي للولاية ديالتي. اش من شركة كتسوقي مع الرموك؟ لا انايا كنخدم غير local، كنخدم مع ال port. Bon، حيت انا راني سكت الرموك انا شحال هادي. كتعرفي ديك الشركة سميتها Schneider National، عرفتي هذيك دوك اللي عندهم دوك الكاميوات orange. Orange يا كاينه هنايا. Orange Schneider National، خدمت معاهم انا 5 سنين. اختي راه شوفي راه نعطيك الشابو زعما باش تسوقي الرموك في ميريكان، راه زعما والله الا الرجالة ما قادينش عليها، والله الا الرجالة ما قادينش عليها. شكرا بارك الله فيك. Déjà كانوا داروا معايا هيسبريس مقابله اول، بصراحة انا ما غاديش نقول يعني اول مغربية في الميريكان ساقت رموك يعني. بارك الله ما شاء الله. كنفتخر بك والله، كنفتخر بك. مثال المراة المكافحه بارك الله. شوف راه المغاربة فين ما مشاو كيديروا بلاصتهم، فين ما مشاو، يا مراة يا رجل يا اي واحد. وتلقاها دابا هادي تلقاها كتصاوب المسمن والبغرير والله القسم والحريره ودير كلشي. وراه درتي في الرموك. وفي الرموك مصيبة كاع على هادي. واش غنقول لك؟ شوفي يا اختي سير الله يسهل عليك وسيري يا ربي. انا ندعم معاك، سير ربي يجيب لك شي ولد الناس والله القسم. يحفظك. شكرا بارك الله فيك اخويا. شكرا يا رب. تحياتي تبارك الله عليك. تحياتي لكم وتحية للجمهور الكريم، ويا ربي يا ربي يسهل على الجميع وفي الحلال ان شاء الله. اللهم امين اللهم امين. دابا في الغربة ما تلقاوش يعني، ما عندناش شي خصوصا في ميريكان، خصوصا في ميريكان. يعني من طبيعة الحال. شوفي الا لقيتي شي ولد الناس واخا في المغرب، واخا تجيبيه معاك في المغرب وتلقاي ولد الناس، واخا تقولي لي بحال هكا راه كاينين ولاد الناس والله القسم. ولا تقولي راه غادي يجي للميريكان وغادي يبدا راه وقعت لي، راني مشيت للمغرب وتزوجت باش نجيبو هنايا. وضيعت عام من حياتي باش نجيبو، في الاخر ما صدقش وصافي. ايوا اش غنقول لك، راه شوفي ما تخلطيش كلشي، راه كاين ولاد الناس، والله الا كاين ولاد الناس، اقسم لك يمينا. كاين. ولكن راه على واحد ولد شوفي الناس في المغرب ما عندي ما نقول، ما نكذبش عليك، ولكن ما عرفتش نكذبش عليك. ايوا اش غنقول لك اختي، الله يسهل عليك صراحة ويجيب لك الواحد ملي الناس. كيجرب واحد التجربة وكدوز مريرة كيخاف يعاودها صراحة. واصلا انا دايرة الحجاب، يعني شوية ما نكذبش عليك، هنا في امريكان ما باقينش باغيين شي وحده تكون مستورة ولا شي حاجة، باغينا تكون دير اللي بغات، تدير لك you are free. واش غنقول لك اختي، راه شوف حنا راه مغاربة ومسلمين، راه الانسان لما بغاش واحد الانسان اللي هي دايرة الحجاب، لا اله الا الله محمد رسول الله، فهمتيني؟ راه اش غادي نقول لك، راه لا اله الا الله. شوف انا اللي غنقول لك هو الله يجيب لك شي ولد الناس، ويا ربي مادام القلب ابيض الله يجيب لك شي واحد انسان قلبه ابيض. ان شاء الله، ان شاء الله باذن يا ربي يسهل عليك، وانت يا انسانه مكافحة. وراه باش تسوق الرموك في ميريكان راه ماشي ساهل، انا راه مجربه، راه كتنعس في الرموك وكتاكل في الرموك، وراه ماشي، وعرفتي وميريكان راه فيها 50 ولاية، راه كتمشي من نيويورك لكاليفورنيا، راه خاصك 3 ايام باش تسوق، وباش تسوق كيعطوك 11 ساعة، 11 ساعة باش تسوق و10 سوايع راحة، يعني خصك تريح تقريبا في واحد كيقولوا لها truck stop، راك عارفها انت truck stop، rest area، yeah rest area ولا rest area، كتريح فيها وتنعس وباش تدواش وباش تمشي تدواش وباش دير اللي كانوا نيه وبغات تستر. وحنا المغاربة الله يهدينا، الله يهدينا يا ربي يهدينا، فهمتيني؟ راه كنستغلوا واحد الانسان اخر. لا، كون اخويا نيتك صافية ودير النية مع واحد الانسانة ودير يدك في يديها ويا ربي يسهل عليك حتى، فهمتي؟ الا صوبت لك هاد السيدة الوراق، الا صوبت لك الوراق وجابتك للميريكان، كنت راجل، كنت انت راجل، واه صح، ماشي تصوب وراقيك وتزيد وتقول لها بسلامه، اش غتوصل انت؟ اش حدك في الدنيا هادي؟ حتى اللي تابعوا شبر بقى يدير ما كاين والو اخويا، لا اوروبا ولا امريكان، كاينين الناس اللي كيضحكوا على الدريات، كيضحكوا على بنات الناس، كيتزوجوا بهم باش يجيبوهم لبرا وهذاك الشيء باش ياخذوا مصالح ديالهم، ولكن حشومه حشومه، فهمتيني؟ واخويا السي الفقيه شكرا، الله يحفظك اخويا موراك عزيز، الله يحفظك. والله اختي الله يجيب لك بنت الناس. انا مرتبط دابا بواحد السيدة ما نقدرش والله. انا قلتها لهم بالله، قلتها لهم، ولكن باش ندير لهم خاطرهم وانا نعيط لك، بقيت نعيط لك، يلا كنسجل لك فيديو نوريك ديك التعليقات موي او تتبعي دخلتي. والله القسم شكرا شكرا اختي، والله يسهل عليك من القلب الخالص، والله القادر والله القسم. والجمهور الكريم الله يرحمه، الجمهور اعطوني اتساع، راني شوفوا شوفوا والله الا كنحب الجمهور من القلب، اقسم كيموتوا عليك والله حتى كيبغيوك، الجمهور الكريم ديالك السي الفقيه، والله لك والله القسم الا شوف الله يسهل عليك السي الفقيه يا ربي. انا بغيت لك زعما اللي ما بغيتوش لك في قلبي، بغيت لك ديما تبقى الفوق والله القسم. والجمهور اللي عندك والله الا كيبغيك، فهمتيني؟ كيبغيك صراحة. وشكرا اخويا الجمهور، وشكرا لهاد السيدة هادي، الله يجازيك بخير، وكنتمنى لك واحد الحظ سعيد. وراه ماشي ساهل باش تلقى شي راجل اللي هو يفهمك وتفهميه، وزعما خذي الاحتياطات ديالك، وفي نفس الوقت فهمتيني توكلي على الله ويا ربي يسهل عليك. صافي شكرا، الله يحفظك، بارك الله، الله يحفظك، احتراماتي، الله يحفظك اخويا، الله يحفظك، شكرا شكرا اخويا، شكرا شكرا. انا شوف انت انسانه طيبة صراحة، وطلعتي معايا قبيلة، وان شاء الله باذن الله تعالى غادي نلقاو لك شي ولد الناس باذن الله. الا كان شي ولد الناس كاين في ميريكان وعنده من 46 عام ل 55 عام، الا كان شي واحد هنا من هذا العمر كاين في ميريكان ما بين 46 و 55. جزيكم بخير، نديروا هاد الخطوة الزوينة. الا كنتي في المغرب ولا شي بلاصة اخرى بلا ما تقول انا، بحال دابا واحد لاوي عليه شرويطه ديال ما عرفت شنو هو، باين باين باين. شوف نترجلوها في هذه، شتي في هذه، هاد السيدة راه انسانه، الا احترمتيها الله تعالى يسخر لك جنود ديالو حتى هما غيخدموك وغيهيئوا لك الخير. فحشومه انت كاين في المغرب ولا كاين في ليبيا ولا كاين، تقول انا خلي الناس اللي كاين في ميريكان. بغينا حنا واحد يكون في ميريكان، يكون من 46 عام ل 55 عام، ومهتم بهاد السيدة باغا تزوج، هاد السيدة طالبه الحلال وباغا المعقول. راه من هنا الا بغيتي تحول من ولاية لولاية راه تبقى صعيبة اصلا، ما حساك من امريكا لاوروبا. جولدن الاخوان راه باقي دري صغير، السيدة راه خاصها 46 عام، خدموا شوية عقلكم الله يرحم الوالدين. جولدن راه باقي دري صغير اصاحبي، اني مصيبة كحلال. انا في امريكا وبغيتها خويا جود، انا درت لك abonné، حيد ال privé الا كنتي بغيتي تطلع، او واحد في امريكا ولكن دير privé، خصك تحيد private باش تقدر تطلع معايا. الا انت في ميريكان. ادم نبيل طلع اخويا، هذا تا هو بان لي في ميريكان. طلع اخويا، بغينا شي واحد يكون في ميريكان، شي ولد الاصل، شي ولد الناس، يكون من 46 عام ل 55 عام. نشوفوا هاد السيد هذا. السلام عليكم. الو السي نبيل، سي ادم، سي عبد الرزاق. الو، هما جوج سراول ماشي جوج رجال، جوج سراول. وكان راجل ما غيديرش هاد الطريقة هادي، ما يتصرفش هكا. انا اعتبرهم جوج ديال السراول. الصوت هكا. هادي انسانه نتعاونوا معاها، ياك حنا حنايا فينا كنبغيو حقوق المراة وكندافعوا على المراة، هو بانوا غير في هادي، اي مع هادي ومن بعد تفلاو. الا كان شي ولد الناس معقول يكون من 46 عام ل 55 عام. ما كنتيش ميريكان ما تكتبش. الله يرحم لك الوالدين ديالك، فهمتيني؟ الله يجازيك بخير. انا كنطلبكم، فهمتيني؟ ربما تطلع Bettina says, meet at door 350. في هذا الموقف هذا بغينا شي ولد الناس يكون في ميريكان فعلا، ويكون عنده ما بين 46 و 55 عام. زعما انا راه كنعرفكم ان حنا المغاربة بيناتنا، راه هذه بنت بلادنا في ميريكان، وبغينا نشوفوا لا شي ولد الناس معقول. الا كنتي فيك تا مغربيت وكنتي مغربي حر ما غطلعش تفلى، غتقول طلع الا كنتي فيك المعقول. الا كنتي تفلى حشومه. live 17000 الناس كتشوف. السلام عليكم. الو السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. فين ساكن اخويا؟ السلام. فين ساكن اخويا؟ يا اللي فقيه شحال. انا ساكن في شيكاغو. الكاميرا ديالك اخويا. الو ما عنديش، عندي 40 follower باك جديد، follower باك جديد في طفيتي ال signal حسن، ال signal طفيه طفيه راه قرقب. اسمع لي، اسمع، ما على باليش والله ما على. انت منين؟ اسمع لي، على بالك راني ندير feu de détresse، ندير flashers. اسمع لي، راني في الطوموبيل. واش راك الفقيه لاباس؟ جزائري. جزائري، ومرحبا خويا. ما بغيتيش؟ بغيت مغربي. من حقك. شكرا خويا، تحياتي الناس الجزائر. مرحبا مرحبا خويا.